107 नंबर साहिब में 107 नंबर तशरीफ ले आए। अल्लाह रब्बुल आलमीन जुमला हाज़िरीन व सामीन को खूब खूब अजर सवाब से नवाजे। बहुत अच्छे अंदाज में आप समाअत फरमा रहे हैं माशाअल्लाह। हमारे बच्चे भी काबिल मुबारकबाद हैं। सवाल नंबर 1। ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى. दोबारा पढ़ें। ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما تعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني أعمل فسوف تعلمون ما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. إنه لا يفلح الظالمون. إنه لا يفلح الظالمون. واجعلوا لله مما
مما ضرى من الحرث والعنام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو إلى شركائهم ساء ما يحكمون فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله شركائهم فلا يصل فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله لشركائهم فلا يصل إلى وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام وجعلوا لله مما ضرى من الحرث والعنام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله सवाल नंबर 2 وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير لكم عند ربكم ذلك ومن يعظم ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير لكم عند ربكم.
ذلك ومن يعظم حرمات الله सवाल नंबर 3। أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبقى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه خلق الزوجين الذكر وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا. ठीक, तशरीफ ले जा सकते हैं।